يبا رايكم ورايكم، قولي رايكم ورايكم، تدوا رايكم. حانوت بيكر هذه الخطرة في عين تموشنت. وعلاش تسمات هكذا؟ خاطر زمان يقولوا باللي كانت كاينه عين هنايا في وسط المدينة مسيطر عليها واحد الديبه، والديبه على بالنا بلي بالامازيغيه معناتها توشنت. مع الوقت ولات اسمها عين تموشنت، عين الديبه. وهذه المنطقة معروفة بالعيون، عين سيدي يوسف، عين سيدي عمر، وبزاف عيون واحدة اخرى، وعين الحامضه اللي متواجدة في حمام بوحجر. وراهو الفريق ديالي تما يستحم، بصح ما نروحوش ليهم دوكا، نروحوا للمحل اللي خيرنا هذه الخطرة، متواجد في قلب المدينة، وهو حانوت تاع الادوات المدرسية. جو معايا يلا. هذا هو حي الشهيدة مغني صنديد فاطمة، المعروف اكثر براس العود. وهنا اللي متواجد المحل تاع سي بودرفاس محمد اللي وقع عليه الاختيار هذه الخطرة. المكتبة ديالو راهي هنايا، ندوروا البرية مع بعض ونشوفوا رده الفعل ديالو. هيا. السلام عليكم. واش راكم؟ لاباس بخير. السلام عليكم. لاباس. نحوس على بودرفاس محمد. راه قدامك شوف les caméras. اسمح لي ما استاذنش، les caméras هذوما معليش، هذه حصة تلفزيونية. ما كانش اشكال، ما كانش. الله يطول. وانا نعرفك acteur انايا، قلت انا بغيت tourner فيلم ولا؟ لا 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 لا، ماشي فيلم، حصة تلفزيونية كما قلت لك مختصة في الديكور، وانا كلفتني جيزي نجيب لك هذه البرية، قراها راح تبدل لك حياتك. معليش الوالد يقراها معاهم. الوالد هذا الله يبارك. تفضل الحاج، تفضل معنا، اسمح لنا اسمح لنا الحاج، الله يطول عمرك. صح. جيزي والتلفزيون الجزائري يتشرف بتقديمك الدعوة للمشاركة في حصة حانو تماكر. فريقنا المختص في الديكور يزورك ويقوم بتجديد المحل تاعك في الأيام القادمة. كل شيء مبروك. كل شيء مبروك. الله يسلمكم، الله يستركم، يحفظكم. كل شيء مبروك. الله يسلمك ولدي، الله يعزكم. يعني الله يعزكم. مفهوم. واش قلت لي سامعين بها؟ كيفاش سامعين بها؟ انا سمعت بها ولكن ماشي مأمن بها، ودروك راني مخلوع. Vraiment c'est une grande surprise. لا لا غير مفاجأة كبيرة هذه. قابلين؟ قابلين. قابلين. الله يبارك. دوك الله يبارك. نديروا لكم الميكرو. الله يسلمك. ونتكلوا على ربي. Gré, j'ai émergé enseignant, j'avais fait un grand match au 19 juin. كنت فرحان بزاف. والحاجة الثانية اللي فرحت بها من زاد عندي الولد l'année 93. Avoir un enfant c'est حاجة كبيرة. والحاجة الثالثة جاني مصطفى قال لي voilà la lettre تاع جيزي. J'étais surpris، خلعت، قلت ما بالك انا يزعقوا عليا، بالك هذيك خلعت. والحقيقة راها الحقيقة. خويا محمد نهضروا على الحانوت شوية. واه. وقتاش بدات تخدم هنايا؟ كان عندي عام، الشيباني هو اللي على باله بالحانوت. صح. كيفاش الحاج؟ لهنا بديت في 1966. الله يبارك. احنا استقلينا في juillet 62. 66 بديت في هذا الحانوت، هذا كان salon de coiffure. ومن بعدها جيت هنا، انا ما كان عندي والو، عندي une instruction générale تاع ال brevet du premier cycle، ندير les requêtes الناس اللي باغي يشكوا ولا تكتب. حاجة ولا نكتب. على هذيك اللي كنت قاعد في هذه الطابله. علاش كنت قاعد في هذيك الطابله؟ شحال من عام من بعد باش درت librairie هذه؟ بلا قعدت واحد 3 سنين ولا. الله يبارك، ربي يطول عمرك. وكاع ولادي كبروا فيها، كاع ولادي كبرتهم كاع في هذا. شحال عندك دراري الحاج؟ عندي 6. الله يبارك. عندي 3 اولاد وثلاث شيرات. وراني نشوف بزاف الطابلوات تاع ال football تاع sport، بعتوا الادوات تاع sport ولا؟ لا jamais ما درناش الادوات تاع sport. هاد les cadres، هاد les coupes. هادو les cadres غادي نقول لك، هذا انسان انا كانت فيا الدودة تاع انا نشوف football، لعبت مع les jeunes تاع l'UDCT. الله يبارك. هنا كانت une équipe championne d'Afrique du Nord، كانت يسموها l'U2CT، لعبت فيها en tant que jeune. الله يبارك. وهاد الدودة تسمى كاع ولادي تبعوا ال football، بصح هذا le plus. هذا ينجم يقول لك على ال football، هضر مع محمد هو يعطيك كاع الدليل. Les cadres تاعك هذو محمد؟ تاوعي هذو. هذا suis ancien joueur، لعبت شباب تيموشنت. الله يبارك. لعبت في الترجي، ترجي مستغالم مع لاعبين شوية كسمهم مصابيح، مقني الاحمر. الله يبارك. لعبت في عام في مغنيه. صح، وما زلت تريني؟ ما زلت مازال entraîner les jeunes، نبلع الحانوت هذيك 2 heures 3 heures حتى 4 heures، des fois je fais un déplacement. نبلع كاع النهار ونروح مع les. ايوا صح. نجيب الفريق تاعي نترينيو عندك. نجيب الفريق تاعي ونترينيك انت. انت نترينيك. انا راني انت نترينيك، انت جبت لنا هذه انت نترينيك. شوف قبل ما نجيب الفريق ديالي يتريني، راح ان شاء الله نجيبوه هنا. يا ربي. يا خويا الى كتب ربي نتلاقاو درك شوية كي نجيب الفريق تاعي. سيدي مرحبا. كل شيء مبروك. مرحبا. بارك الله فيكم. مبروك عليكم. مرحبا. بارك الله فيكم، مرحبا بكم. يلا يكمل بالخير. الله يكمل بالخير. يطول عمرك. يوم بعد ان شاء الله. السلام عليكم. السلام. عجبكم حمام بوحجر؟ الله الله مصطفى. بصحتكم. والحانوت تاع ادوات مدرسيه عجبكم؟ المحل القديمة مصطفى خويا، وعلى بالك هنايا دارت في 99 دارت زلزلة، والاغلبيه تاع المحلات والمباني القديمة صدعت. الزلزلة ما صدعتهاش، والبلديه ما كلاصتها لا zone rouge لا. سيدي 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 سيدي. فيترينا تاعو تنحى، نديرو واحدة الومنيوم ونديرو portail في الدخلة. الالومنيوم بالك، بصح ال portail لا لا، لازم نحافظوا على البيئه، والشارع اللي راهو فيه كاع صياغين وما كاين حتى porte. سعيد. خويا مصطفى، اذا كان كيما هوك هضرنا مع زي وزيدين rideau. عليا. انا ما عجبنيش الداخل واش عنده rayonnage تاع الحديد هذاك، parce que مكتبه وكتاب حاجة دافيه، ماذا بيا الالوان اللي تكون فيه دافيه ويكون فيه الحطب هذا الشيء. نقبل في 5 ايام نعاودوا مكتبه، 5 10 15 20، هذه 20 يوم ما تساعدنيش. لا لا، هيا نوض هيا l'équipe، هيا يلا هيا. هيا بسم الله اميره. انا contraire تاع قد المال، نكره حاجة اسمها crêpe. الناس كاع تكره ال crêpe. انا نحب ال crêpe، خاطر الناس تاع زمان تاع بكري تاع هذه المنطقة كانوا يديروه على multi-thermo وباش تشد البرودة في الصيف وثاني تكوفري les défauts. شوف. بصعب يا خويا، تشوف هذا هو فايت 30 سنة وقاعد يطيح وحده، وزيد كان نحيوه ربي يعلم واش راح يلقاو تحته، وقادر حتى تلقى الحيط معوج. sûr الحيط معوج، تشوف الارض وراي معوج. justement واش ال carrelage هذا مليح، ماذا بينا نقارديوه نخدمو به بصح. تعرفوا تحسبوا ولا تحسبوا بالخشيبات؟ يا مصطفى 5 ايام. صحيح l'équipe. صح. هذه البلاصة اللي رانا فيها اسمها الكوري، كان زمان كوري هنايا ومازال للان يقولوا نتلاقاو قدام الكوري، donc هذه هي من الفوق ما باش الشرح تكون. هيا صحة. لو كان يديروا لك باب حديد النقزه وجهي قال حبيب، لو كان يديروا لي باب حديد النقزه وجهي قال غزال، لو كان يديروا لي باب حديد النقزه وجهي قال حبيب. والسعيد. ها نشوف. بياتريز. ما بياتريز كون نديروه الا قلنا نديرو les tiges، داروا في ال ciment في ضاله حاجة تاع بيطون. ما يدير؟ نحسب واحد جوج ثلاثة، وما بين ثلاثة ندير مادريه تكون solide. إيه؟ ومن بعد نديرو multiplier 12 ونعاونوهم ب les traverses. صح على بالك مهدي. oui خويا. ولا دار لك كاع multiplier كيفاش دير الضو؟ ال multiplier ديروه ساير داير، وفي الوسط ديروا un caisson يجي هابط على ال plafond، وانا ندير لكم éclairage zénithal هبال. نقبل. صحيح. الله يعاونكم. صح ميرسي. اميره. قادر. مرحبا. صح. كملت la première couche وباغي ندير la deuxième couche تاع la sculpture، واش خممتي نديرو هنايا؟ تعرف هذيك النجمات اللي نديروهم le thème اسلامي les turcs كيما هذيك؟ تاع 8. parce que المرة دي ما ديرش معايا لافيتا، نديرها انا والسعيد. هاي خلاص. بصح انت دير لي la façade كاملة بهذا. بهذا الشكل هذا الشكل الاسلامي خلاص. راح نديرو ال gabarit تاعنا. ان شاء الله. هاي. شنو نقول لك؟ كيما حكينا فيها قبيلة خويا، OK هاوليك ال dessin تاعنا الرجل اللي حنديروه sur papier امبريميناه كيما انا نقصها باش ندير الرسم النهائي ومن بعد ساهل. هيا ان شاء الله صح. شحال مليحة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عرفتونا ولا ما عرفتوناش؟ شكون حنايا؟ حطوا الالواح، حطوا ياسر. وهذا صح، justement حنايا جينا نخدموا حانوت هنايا في واحد الشارع، وراه معنا واحد الراجل هنايا جبناه لكم باش يحكي لكم. هو في وقت الاستعمار ما كان عندهم والو وقدر يقرا. نعيطوا له، نعيطوا له، برافو عمي باهي، تفضل. هذا هو عمي هبري اللي راح يحكي لكم على القصة ديالو، سمعوا له. عندي. السلام عليكم، انا عمي الهبري، وكنت صغير وطلعت في ال pylône تاع l'électricité وقطع ليديا، ومن بعد من قطعوا اليدين وليت نقرا ونكتب فمي، علموني رجال باش نكتب فمي. واليوم انا كاتب عمومي في عين تموشنت، وبهذه القراءة اللي قريتها انا وصلت ان شاء الله واحد الدرجة غاية، ودوك اني مولا اولاد ولا لاباس بيا. ديروا تحية. الرسالة اللي حبينا نوصلوها لكم، لابد تحافظوا على القراية تاعكم كيما عمي الهبري سلكوا ربي سبحانه ثم سلكاتو القراية اللي قرا هكذا. ودوك جبنا لكم واحد الهديات باش تسمحونا كي طولنا عليكم نوزعوهم عليكم. ايه مليح. About to leave me, if you can't sleep at night. كما قالت اميره لازم نديروا الحطب لداخل، ودوك لازم لنا نجار. بصح قبل ما نحوسوا على النجار نقدم لكم جيراننا اللي كانوا هنايا. السلام عليكم. هذا الميلود. متشرفين. كنت تشوفوا واش يبيعوا ولا كاين ولا نقراو منه صدعناك. لا لا لا، بس عليك خويا. واش عليه؟ هذاك جارنا اللي راكم ليه عمر، وهذو كاع جيراننا ولاكم تشوفوا فيهم كاع. شوفوا هذوك اللي راهم هيكا، هذوك هما les supporters تاع حانوت ميكر باش نكملوا في 5 ايام. نروحوا نشوفوا نجار. يلا يلا يلا. السلام عليكم خويا. من يجي منا؟ هو منا. الله ينورك. الله فيك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي راكم؟ ضياف ربي. مرحبا. واش راسك؟ بخير؟ لاباس بخير. ورا المعلم. تفضل. ايوه الله يبارك. الله يبارك. خويا العزيز، احنا حصة حانوت ميكر. مرحبا بك. تعرفها؟ هيا bien، هكذا نحب نفرح هكذا. رانا عند المكتبة تاع سي بوترفاس. درك حنا رايحين نعاودوا له الحانوت وسحقينا comptoir. Comptoir على شكل حرف U تاع الصحة، ومن الفوق عنده طاجيرات، ورايحين نديروا له شغل retour تاع حطب منقوش. منها يضوي على واش كاين في الطاجيرات ياك، ومنها شباح. Les mesures، les mesures. ال U فيه 2 مترات، وال comptoir اللي يجي مقابل فيه 180 متر يا اخي. ولا في ال comptoir هذا الا نقدروا نديروا rappel، نديروا rappel تاع النقش اللي كاين فوق. يجي مساوي مع اخوه. يرحم والديك. ولا يرحم والديك. كاين حاجة. ونعم. الوقت ما عندناش بزاف. يا شي ان شاء الله نجي عندك ونعبر لك ونتوكلوا على الله. هاي الهضرة العزيز، هاي الهضرة. الله ينورك، بارك الله فيك، ربي يعاونك. هيا صحة. والديكم. It's your turn. Voilà، هنا رانا في الملعب تاع عين تموشنت. واسمه الملعب هذا محمد؟ لوصيف عمر dit سيكي. سيكي الله يرحمه، grand joueur تاع تموشنت. grand joueur تاع تموشنت. وهنا اللي محمد كان يلعب، هو محمد راهو هنا يدرب les jeunes اقل من 20 سنه، وهو اللي كان ancien joueur. راك هنا les U20 هنا راك حاليا راني نترينيهم كل يوم هنايا. كل يوم يوميا؟ يوميا نترينيهم. تغلق الحانوت وتجي. Il a formé pas mal de joueurs، نذكر منهم مسعودي، واحد راه في شباب قسنطينه وواحد راه في اتحاد الحراش اللي هو فورماهم. كاين سعدي راه في البرج تانيك، هو فات على محمد تاني، il a formé. كاين pas mal de joueurs فاتوا عليه راهم في d'autres équipes. طلعوا مليح شويه، voilà voilà، oui accélère، voilà مليح، coordonné، oui مليح. Oui ميرا. هذا هو ال caisson اللي حيكون في ال plafond، نديرو فيه la lumière. اه صح. بصح ما هذيك رحت شريت لقيت deux modèles، لقيت الموديل هذا ولقيت الموديل هذا. اش رايك؟ ايوا جاتني فكرة تاع شغل نواره ورده. هذا يجي في النص. وهادو شغل les pétales تاعها. هادوما. Bonne idée على بالك. عجبتك؟ عجبتني. واش عاد ديما جيب لي bonne idée انا. واش هو هذا ما فهمتوش واش هو. هذا قصوا منه des bandes ديروهم tout autour. Parce que شتي la couleur عجبتني كيما تاع les murs اللي درناه. كاين هنا. بعدين كنديرو des dessins نتفنوا فيها. هي فنانة فنانة، ما كاين حتى مشكل. دوك مع محمد بربي ان شاء الله نديرو حويجه مليحة باهيه بربي ان شاء الله. نضويوها. نضويوها بربي ان شاء الله. راني جاي شوف محمد برك. OK. السيد هذا كاتب عمومي، وباش ما يفقدش الحرفة تاعو جددنا المكتبة ديالو، درنا له ordinateur يتعلم يخدم فيه. وباش يتعلم يخدم فيه جينا هنا لدار الثقافة عند الجماعة يديروا تكوين في الاعلام الالي. هيا معايا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس؟ الحمد لله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس؟ شكون مستكلف هنا خويا؟ انا هو. الله يبارك. الله يسلمك. خويا احنا هاد les caméras تاع حصة تلفزيونية يا اخي. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. مرحبا بكم. احنا حانوت ميكر رانا نعاودوا في الحانوت تاع واحد الكاتب عمومي هنايا، حولوه من بعد المكتبة تبيع الادوات المدرسية. يجي عندنا مرحبا به ونكونوه. هو كبير شوية في عمره قريب. مرحبا به، احنا ما عندناش ما كانش عمر مخصص كما نقولوا حنا. عربية و français؟ واه العربية وال français نعم. صح عربية و français. وشحال المدة تاع التكوين تاعو؟ المدة هي 3 شهور. كثر خيرك خويا عزيز. بارك الله فيكم. مرحبا بكم. وغدوه ان شاء الله. ان شاء الله. صحة. شكرا. بارك الله فيكم. السلام عليكم. صحة بالسلامة. هذا بوتركات الحاج، انا جاره عندي حانوت قبالته، والحقيقة انسان زين وانسان متواضع. رانا نخدموا في الواجهة، اللافتة اللي حتكون في الواجهة اللي حيكون فيها اسم والمحل، وكما ما عندناش حنايا ورشه استقبلونا في دار الثقافة تاع ولاية عين تيموشن في ورشه راكم تشوفوا الخدمة اللي فيها هي تاع الزميل ال beaux-artiste مهدي جعفر اللي راهو معايا اليوم خدم معايا هاد الواجهة. واش رانا نديروا دركا باش يفهموا معنا اكثر؟ Bon رانا نديروا la peinture acrylique sur la toile باش نبينوا الحرف تاعنا avec le graphisme noir باش يبان avec هاد الخطوط اللي رايحين في les marrons. En même temps باش تبان bien. Parce qu'elle est déjà chargée هنايا. دركا لازمنا حنايا نكملوا الخدمة اللي عندنا هنايا. Oui. وعندنا هذاك الكتاب اللي حكيت لك عليه باش نزيدو نخدموه. خدمة قبل غدوه نكملوها. ان شاء الله، ماذا بينا، احنا رانا هنايا، ما كاينش هيا مشكل. شوية نكملوا هذا ومن بعد الاخر ساهل. سلام عليكم الحباب، سلام عليكم. تقدم لنا، تورينا شكون هذا. نقدم لكم هو هذا l'aîné تاعي. الله يبارك. حاج دين، c'est un médecin. هذا ابراهيم. الله يبارك. نني هذا محمد راكم تعرفوه. نعرفوه. وعبدو ربيهي، عبدو ربيهي. الله يبارك. وسي عبد الحكيم ولد محمد ثاني، هو c'est un footballeur، ان شاء الله نتمنوا له السعادة بالبوله. يا هذا ولا راح يتزوج ياك؟ ايه، ابراهيم راه يتزوج. صحة، الله يبارك. Pour le 21 ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله. عندها الفاتحة le 11 نهار الخميس، و le 21 كاين العرس. Le 11 من نهار الخميس. نهار الخميس. نهار نفتحوا الحانوت. نهار. زوج فاتحات. زوج فاتحات. كاينه، كاين واحد القصيدة على فتح. الله الله. نقولوا له: يا فتح يا حبيبنا، وفي هذا الاتفاق درناه البارح، مثل حبيبي في العقل طبع لقانا، وين ديروا تمثلوا ماهوش جايح. الله يبارك. في خاطر كاع هاد الجماعة هادي، في خاطر هاد الجماعة. يا حبيبنا يا الحاج، في فطورنا هذا كسرنا الدجاج ومن بعد قهوة مزهره ومعها البراج. اخويا ما يكون غير خاطرك، ما يكون غير خاطرك. يسرقوا لي. ايوا. اما ليه، نروح نجيب لك الحريره بالدجاج. ايوا. واش قلت؟ سي مصطفى. نعم. نظن بالك ما تعرفوش بالمو كيما نعرفها انا، وجاري وحبيبي ماشي من اليوم. C'est le bonhomme qui a donné un cachet spécial للراي avec la trompette. الله يبارك، الحمد لله. يعني احنا ماشي ما نستناوش الحاج يقدمك لينا. يعني راك معروف. مرحبا بكم. وشنو احنا كي يقولوا لنا سي بلومو تجي في بالنا la trompette، ما كان لا ساكسو لا وراهي بين رديه. هذه اللي بدات معك، هذه هي. اه، بدات معايا هذه، و c'est un instrument qui est vieux، ولكن je préfère هذا l'instrument. Je préfère parce qu'il a une bonne صحة مليحه. تعطيني؟ تفضل، الله ينور. لا إيه. هذه هي اللي بديت بها شيخ؟ لا، ماشي هذه اللي بديت بها على كل حال، mais هذه elle a une bonne sonorisation. شحال في عمرها؟ قريب 20 ans. C'est-à-dire ما نخدمش غير الراي ولا. نخدم toutes les musiques. انا avant de commencer في الراي كنت نخدم des musiques occidentales. صح. Des pasodobles, des cha-cha, des mambos. Enfin, c'est européen, quoi. سعيد، جبت لك محمد يعاونك. لا عم سعيد. محمد، قلت لي نسمع بعض الحصة، مش عارف الا قالوا لك عليها. قالوا لي. دير بركتك. الله يبارك خويا العزيز. donc حنا على بالنا بلي هاد الخزانة هذه على بالنا بلي عندها قيمة عاطفيه. عندها اكثر من 50 سنه. اكثر من 50 سنه، الله يبارك. على هذيك اللي راح نسترجعوها. واش دير مع سعيد دوكا؟ نديروا لها روادي من تحت، حاجة خفيفه. ما كاش مشكل. ياك تقدر؟ نقدر. اما تفضل. بارك الله فيك. ومن بعد نولي لك نهضر معاك. صح. هيا ربي يعاونك. تهلا سعيد. There's dancing behind movie scenes, behind the movie. الحاج oui هاني معاك. هاو جاي هاو جاي. خلاص هاو جاي هاي محمد هاي. سعيد. Justement عيط لي باباك الحاج. راهم يستناو فيك هنا في الدورة. ياك تروحوا الفاتحة تاع اخوك يا اخي. اه oui. ها؟ راك فرحان كي راك رايح ولا؟ صح اخويا العزيز. اما هذه هي من هذه الساعة ما تزيدش تدور عندي. ما نسحقكش روح للفاتحه تاع اخوك وما تنساش اليوم ان شاء الله الفاتحة تاع الحانوت. يا اخي ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسهل. هيا. السلام عليكم. سلام يستناو فيك هنا في الدورة يا اخي. هيا bien. اول مرة راني فرحان وراه فرحان كي راح. الفاتحة ان شاء الله عشية. طلع سعيد هيا. الله يبارك فيك خويا مصطفى. إيه ça y est c'est bon درك كملنا مازال ما نشوفش نعاودوا نديروها بالنسخي كيما تجي مكتبه وتجي احنا ادوات مدرسيه تجي صغيرة. بصح النسخي ما ديرش المساحة تاع الالف الاول. Bon احنا المساحة تاع الالف غادي نصغروها شوية باش تجي مكتبه وادوات مدرسيه بالنسخي خلاص. تجي شابه مشات. OK مهدي خويا كتبوها بالنسخي. واجد الحاج خويا محمد ان شاء الله ما نخيبوكش، ان شاء الله ما نخيبوكش محمد ياك. واحد اثنين ثلاثة. بسم الله. كاين في الدنيا عباد مبلية وعباد دير الخير، كاين ربي مكتوب مخبي، لا تقنط ما تحير، مازال كاين espoir. شادي نقول لك انت خالق تدبر راسك، حنا ندعو وربي ربي راه عارف شا كاين في القلب. عجبتكم؟ Formidable, c'est formidable. يا جماعة l'équipe, je vous remercie infiniment, je vous remercie infiniment وربي يخلصكم، انا ما عندي ما نعطيكم. تهنيت على محمد؟ الساعة ربي تهنيت؟ ارجو لا انا نقعد هنا نعبد. تهنيت هذا الحانوت نخليه نقول له روح تريني على راسك انا نبقى بس ça vaut le coup. ها الحمد لله. La vérité, ça vaut le coup. الحمد لله. كاين في الدنيا عباد مبلية وعباد دير الخير، كاين ربي مكتوب مخبي، لا تقنط لا تحير، مازال كاين espoir. انت راك. انت المهنة تاعك كانت كاتب عمومي. نعم. احنا ما حبيناكش تفقد المهنة هذه. الله يسلمك. دوك الكتبة باليد راحت. oui. يا اخي. oui. شرينا ال coordinateur ها موراك. هذا ال ordinateur. C'est formidable. L'imprimante ديالو couleur. C'est formidable. صحة، وخلصنا لك formation تاع l'informatique. C'est gentil. تاع بالبركة. قبل ما نعطيك المفتاح نعيط l'équipe اللي خدمت. Oui. وسلموا عليهم وسلموا عليهم. يلا. كاين في الدنيا عباد مبنية وعباد تدير الخير، كاين ربي. اليوم ربي كتب باش l'anniversaire تاع حانوت مايكر اليوم قفلت عام. واه. درك نخليك مع العائلة تمتع بالحانوت ديالك جديدة. Oui. نخرج انا والفريق ديالي. Oui. ويعطيك الصحة ومبروك عليك. بارك الله فيك. الله ينورك. الله ينورك. ان شاء الله هالشيء اللي درناه ما خيبناكمش، حبسناكم 5 ايام على الخدمة. حاشا لله. تتعوض ان شاء الله. يا ربي امين. اعطيني يدك يا الحاج. Oui نعم. راني عطيت لك هذيك الكارطه اللي تعلم بها l'informatique. نعم. يا اخي، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول طلبوا العلم من المهدي الى اللحد. نتمنى ان شاء الله تروح وتتعلم ان شاء الله. ما نوصيكش على محمد، راه المكتوب باين على عنوانه. يا ربي امين. وشن هي؟ نوصي محمد عليك. بارك الله. الامانة. بارك الله. مبروك عليكم. الله يبارك. على خير. الله يبارك. مبروك عليكم. الله يبارك. هنا نودعوا عائلة بوترفاس ونودعوا ناس تموشنت اللي ما خلاونا حتى خير وداروه لنا، حطونا فوق ريسانهم نستكثروا خيرهم، وانتم نعطوكم موعد ان شاء الله في ولاية واحدة اخرى مع حانوت مايكر ونحلوا صفحة جديدة.